السلام عليكم، ان شاء الله تلقاكم هاد la vidéo نتوما بخير وعلى خير. ان شاء الله تكونوا عيدتوا بالصحة والهنا. اني عارفه جيتكم retard على وصفات العيد، mais على الحلويات تاع العيد عفوا، mais الله غالب ما لقيتش الوقت كامل باش ندير لكم المونتاج. حتى اليوم باش لقيت الوقت ودرت لكم المونتاج تاع اول حلوة اللي درتها للعيد، وهي الغريبيه اللبنانية. تجي ما نحكي لكمش واحد البنه ما شاء الله، وتذوب في اليد قبل الفم. ما عندي ما نقول لكم، سيوها مش راح تندموا، انا متاكدة راح تنال اعجابكم، وخصوصا اللي ما يبغوش الحلويات حلوين بزاف، parce que هذه ما تجيش حلوة بزاف، تجي ما شاء الله عليها. donc هنايا حطيت في un bol، حطيت الزبده، حطيت 250 غرام تاع المارغرين. voilà، 250 غرام تاع المارغرين، ضفت عليها كاس تاع، عفوا ماشي كاس، 4 مغارف كبار تاع sucre glace ولا مسحوق السكر، ونخلطوا هذيك الزبدة مع هذاك السكر، نخلطوهم جيدا حتى يتجانسوا كاملين، يولوا لنا كيما القوام كريمي. ونضيفوا عليهم كاس ونص تاع الشاي كيما كنتو تشوفوا تاع ال noix de coco ولا جوز الهند، ونضيفوا عليها كاس تاع الجلجلان او السمسم مطحون رقيق، مع كاس تاع الكاوكاو مطحون رقيق. وهنا من الافضل ديروا البندق، parce que هاد الوصفة تجي بالبندق. اللي ما كاش عندكم البندق ديروا كيما قلت لكم هاد الوصفة تجي بالبندق. هنا انا mais ما كاش عندي المتوفر البندق، درت الكاوكاو. وهنا ضفت عليها مغرفه صغيرة تاع خميره الحلويات، وضفت تاني مغرفه صغيرة تاع الفانيليا ولا مسحوق الفانيليا، وضفت قرصة تاع الملح، وبديت نجمعهم بالفرينه. الفرينة نبدو نطمو بالفرينه حتى تحصلوا على une pâte تكون طرية كيما la pâte، تجي كيما la pâte تاع ال sablé. voilà، هنا ضفت عليها ما يعادل 250 غرام تاع فرينه، وعاودت زدت هاد الغرفيه اللي كنت تشوف فيها ترفد 250 غرام تاع فرينه. donc درت غرفيه تاع الفرينة، كملت لي الغرفيه تاع الفرينة، وضفت عليها تاني نص غرفيه واحدة اخرى. بصح الفرينة تبقى على حسب نوعية الفرينه، capable تدي لكم اكثر، capable تدي لكم قل، سما عينك ميزانك في الفرينه، وعلى حسب قوام la pâte تاعنا تولي كيما هكا، la pâte تكون خفيفة ورطبه وتكون طرية. voilà، هنايا حكمت ال plat اللي غادي نديروها في ال four، كنت دهنتها شوية بالزبده، وراح نحكموا العجينة تاعنا ونبداو نشكلوا في كويرات، كويرات متوسطين، ما صغار ما كبار، كما كتشوفوا معايا في الصورة في la vidéo بهذه الطريقة، ونحطوهم في ال plat، ونحكموا الحبيبة، نص حبيبه تاع الكاوكاو ولا تاع اللوز ولا اللي كان عندكم، ولا بندق، ولا كما قلت لكم يبقى المكسرات على حساب مقدوركم. كي كملت كاع من الحبات درتهم يطيبوا على 180 درجه من الفوق ومن التحت. بعد ما طابوا خرجتهم من ال four، ضفت عليها شوية تاع sucre glace هكا، شوية تاع مسحوق السكر، وهذه هي الغريبيه تاعنا راهي واجدة. وش نقول لكم، تجي واحد الغريبيه ما عندي ما نقول لكم، ما شاء الله عليها، غريبة ما شاء الله عليها، تجي تذوب في اليد كما قلت لكم قبل الفم، وتجي ما شاء الله، تجي بزاف بزاف بنينه. سيوها ومتاكده راح تنال اعجابكم. هذه هي، درتها لكم في صحن التقديم، راح نقسم معكم حبه تشوفوها كيفاش جات. شوفوا معايا القوام تاعها، تجي فيها واحد البنه ما شاء الله. درك وصلنا للنهاية تاع la vidéo، بقى لي نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم، bye.